السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بالنسبة للوصفة اليوم هي سهلة بزاف، هي iced coffee، هي واحد يعني بالحليب والقهوة ديال الصباح وشحال زوينة بزاف. أول حاجة أنايا قيدت المكونات اللي غندير. أنايا عندي ايترو الحليب، يمكن لكم ديروا نص ايترو، انا درت هنا ايترو، يعني غنخليه جانبا. وهنا غنجيب جوج نيسكافيه وغنضيف لهم الماء والسكر وغنبدا نخلط، اولا يمكن لكم تطلعوهم بالطراب حتى تولي على شكل كريمه. هنا يعني خلط داكشي. وهنايا جبت يعني كيسان فين ندير iced coffee، درت شوية الحليب، درت شوية الثلج يمكن لكم ديروه. كذلك غنضيف يعني هذاك الخليط ديالنا هذا، هانتوما دابا تشوفوا الشكل ديالو كي داير. صراحة كتجي زوينة للفطور يعني الصباح. هانتوما هنايا من بعدا هذا هو الشكل النهائي ديالو. هنايا من بعدا غنهز شوية كاكاو وشوية سكر glace، غنخلط داكشي كامل يعني نديرهم فوق داك iced coffee، وهذا هو الشكل النهائي ديالهم. ما تنسوش ديروا like وتشاركوا بالقناة باش يوصلكم كل جديد.